اليوم جبت لكم طريقة كنتاكي بيها كل الأسرار، يطلع مقرمش من برا وطري من جوا، نفس طعم المطاعم وأحلى. جربوها وراح تدمنون عليها. وأما الصوص هنا عندي غني عن التعريف، راح يكون خطوة بخطوة أمامكم. دجاجة نقطع الرجلين والراس والجناحات، نفتحها من النص وننظفها، ونقطع الأفخاذ والأجنحة كل واحدة واحد. وهنا عندي التتبيلة راح أكتبها لكم أسفل الفيديو. ناخذ قطعة الدجاج نغمسها بالطحين كل زين، ننكتها شوية، نشيلها نخليها التتبيلة مرتين تقريبا 3 مرات، نرجع نخليها بالطحين ونسويها بهذا الشكل حتى يتماسك الطحين بالقطعة. تقريبا يطلع لنا بهذا الشكل. نكمل باقي القطع بنفس الطريقة. وأنا متأكد إذا جربتوها راح تطلع لكم كلش كريسبي. وهنا عندي استوان القطع بعد ما خليتهن بالزيت يغلي، باعوا الشكل يجنن. نكمل باقي القطع، نضيفهم بالزيت، ننتظرهم 10 دقائق بين ما يستوون. وللصوص ملعقتين زبادي، مايونيز، خردل، كاتشب، دبس الرمان، وشوية عسل، إذا ماكو عسل عادي سكر، بابريكا، ثوم مطحون. نخلط المكونات، نخلط لعنا بهذا الشكل. وعليكم وعلينا بالعافية.